مين هاي البنوتة؟ أنا ليا. قديش صار عمرك؟ قديش صار عمرك؟ 4 سنين. 4 سنين؟ بعدك ما صرتيش، بعدك ما صرتيش 4 سنين. حتى صار قرب عيد ميلادك. ومين هذا؟ Hello everybody. بربدي. مين هذول؟ Hi guys. بالي شابة بالي دول شيء. هلا. عرفتوا ليه بدناش نصور كلنا؟ شو الأخبار؟ كيفكم؟ كيف حاسس؟ شو حاسس؟ أي مشاعر عم بتحس فيها هسه؟ هاي أكثر فترة كبيرة جدا جدا، أكثر فترة بنقعد فيها بدون تقريبا سنة وشوي، أكثر شوي حتى. لا ما إلناش سنة، استنى شوي. انت ناسي ممنوع تطلع على الشاشة، لازم تطلع على الكاميرا. متذكر شو نسيتيني؟ ليا first 344 يوم و14 ساعة، يعني صرنا سنة إلا 20 يوم، 21 يوم. سنة. ايش آخر فيديو نزلناه؟ إلا يعني تقريبا 11 شهر و9 أيام. ايش آخر فيديو نزلناه؟ 14 ساعة، يعني في عندنا 10 ساعات. آخر فيديو لما أنا عملت ما حدا عتبان عليك بالساعة عيوني. وتعلم. طب شو في جديد؟ شو في ما في؟ شو فيش جديد يا جماعة؟ جديد. آخر فيديو كان لما عملت عملية وكان صوتي غليظ. إذا كيف صوتي طالع معكم؟ يا جماعة صح صوت علي تغير. امبارح كنا عم نتفرج على فيديو يوتيوب بالصدفة، وامبارح على فكرة قررنا نحن نرجع على اليوتيوب. هيك مغبشة فيش focus علي. بلا يا علي يا عليك، واحد من اثنين. ال focus علي مش عليكي. لسه تمام، لسه على اثنين. المهم كنا نتفرج على فيديو يوتيوب بالصدفة، فيش ما هو مش شو اسمه. طيب كنا نتفرج على فيديو يوتيوب بالصدفة وقررنا انه احنا نرجع على اليوتيوب. شو السبب علي؟ السبب الرئيسي اللي قلت لك انه انا حابة ارجع عشانه. نسيت صراحة. كان في سبب رئيسي؟ امبارح شو قلت لك؟ قولي شو قلتي، لازم اسئلة. قلت له انه السبب هو بس موضوع الذكريات، انه عن جد امبارح هيك واحنا نتفرج على الفيديو حسيت شوف انه ال memories اللي ورانا هون. بس طلعوا يا جماعة عشان نعمل لكم update. يلا اعملوا update، امسك الكاميرا شوي. اوه ال update هو انه احنا صرنا بالشهر الثامن، اسبوع 32، بقي على الولادة تقريبا ما يقارب 8 اسابيع. اذا خلفت اليوم بموعدي، اذا قبل ممكن قبل. بس كثير اشياء جديدة يا جماعة، واحدة منهم انه هذا الحبل. كيف علوشي هذا الحبل؟ بجنن يعني، ماشي وفيش بجنن. هو بجنن بجنن حرفيا. صحيح حرفيا، يعني امراض الحمد لله، بس كله عم بمر، كله مش عم بمر. ناقص، مش ناقص اي اشي بتحبه يكون موجود موجود. مرقت كثير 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 اشياء، بس بديش هسه اقعد اشكي لكم واحكي لكم، بس بدي اقول لكم ليا ماما هدوء، خلينا نعرف نصور. دعاية، بدك دعاية بالنص. طب تعال، زمان كان كثير اشي ممل، لسه فيش ملل. للمتابعين hello everybody. Hello everybody. ايه؟ Hello everybody. بدي اورجيكم شغله، او اورجيكم ولا بديش اورجيكم؟ لا بديش اورجيكم. اضربي هون حدك. بس لا بديش. اضربي حدك. بحرق اشياء من ورا. ايوه هيك. مش مبينة. لا لا مش مبينة، انت كان مش مبينة. بدي اقول لكم انه احنا ورانا غرفة البيبي، والغرفة 95% جاهزة، يعني بعد بس هيك 5% نواقص يعني صغيرة جدا، مفروض توصل اول الاسبوع الجاي. عشان هيك رح ننزل فيديو غرفة البيبي اول اشي على اليوتيوب، صح علوشي؟ رح ننزل فيديو غرفة البيبي، ومهم لنا تعرفوا نحن مش مستنين، يعني عن جد هدف اليوتيوب بالمرة مش مشاهدات وهيك، لأنه أصلا عندنا إحنا هون بالبلاد تقريبا يعني الإشي يعني جدا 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 هات نقول إنه منصة مش مستغلة بالمرة، بس إحنا بنحبها، إحنا بنحبها ومش مهم كيف رح نعملها. فوراي غرفة البيبي وأنا متحمسة، وآه اعترف شو بتحكي؟ رح تقدري. اعترف إنه مين عمل كل إشي خاص بالغرفة؟ أنا عملت. إيه. انت صنعت، مش صنعت يعني دقيت وعملت. طيب مين عمل سألت؟ بس مين جاب واختار كل الامور؟ مين فكر انت؟ وكيف طلع النتيجة؟ شو حسب رايك النتيجة كيف، حلوة ولا مش حلوة؟ النتيجة الصراحة تشوف اسمع كل مرة بنطلع عليها بنشوف اشي. انت بس عملتي، بس عملتي خربتي. هاي dream big little one، ليه مش دايما مستوى واحد طلعت؟ بس هي حلوة يعني، بس مش زي قد بعمل. نبقى نفرجيهن، لازم نفرجيهن كيف انا قصدي، انا ايش قصدي. طيب ماشي. بس يعطيك العافية من هون. الله يعافيك. وطبعا صار في عنا تغييرات بالبيت، عملنا هون خزاين فوق الشايش، فوق المجلى، فوق المجلى. هي بتقصها انت. في قص كثير بعد. مستنيه ايدها تمرتب. هون في عنا خزاين جديدة، وفي عنا خزاين جديدة برضه بمكتب علوشي، وبرضه بغرفة البيبي، بس كله رح نورجيكم اياته مع بعضه. بس بدي اقول لكم انه احنا we are ايش back؟ we are back، يعني مش هيك ورا بعض، شوي شوي عم يحكوا علينا شوي، بما نرجع شوي شوي نرجع نحكي نحكي. انه كمان كونوا لطيفين معنا وصبورين، بلاش تسبوا علينا كثير، تاخرنا عليكم نعرف، احنا اسفين بس ولو تقريبا سنة، يعني اكثر مرة بنقعد بدون يوتيوب بالحياة. هو في شيء لك تباعدوا وتحاببوا، بس احنا تباعدنا عشان تحبونا اكثر. طيب ليلو اشتعي بدك تقولي لهم اشي؟ ايش في ببطن ماما؟ بوبو. ايش اسمه؟ حمودة. وقت بده يجي؟ كمان شوي. شو يعني كمان شوي؟ قد ايه بعد؟ شوي، ربع ساعة بوصل. قد ايه بعد؟ طيب بدكيش تحكي؟ انا نرفع البالون ان شاء الله بيجي. طيب قول لهم bye حاليا. فيديو خفيف لطيف بس نرجع وخلص. هذا هو. نحبكم كثير. واستنونا استنونا. اشتقت اشتقت. كيف كنا ننهي الفيديوهات؟ goodbye هيك بالاخر. ايوه goodbye. بنحبكم كثير كثير. بنحبكم كثير كثير كثير، وتنسوش تعملوا subscribe. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله باذن الله الاحوال بتصير احسن باذن الله. هاي طبعا دعوات الجميع، هاي دعوات الجميع. احنا بس افهموا شغله، انه احنا شوي محدود علينا الكلام بما يخص اللي عم بيصير، بس لانه احنا بمنطقة شوي حساسة موجودين فيها في بقعة على الارض، بس ان شاء الله الظروف تتحسن وبتصير افضل للكل ان شاء الله. وانتم في القلب جميعا، بنحبكم كثير كثير. بحب علوش كيف بحكي. واستنونا بفيديوهات جديدة، وبنشوفكم بالفيديو. لا انا بقول بنشوفكم بالفيديو. لازم تقولي، لازم ليش تقول الجاي؟ ده انجليزي دي يا مرسي. لولا تعالي يلا تعالي قولي لهم الجاي. عليك شيء تقولي. يلا احنا بنقول، انا بقول بنحب، انا ماما بتقول بنحب بنشوفكم. ارفعها ارفعها ليا، ارفعها ارفعها ليا. تعالي اسمعي شو بتقولي. احنا انا بقول بنحبكم كثير كثير. انا بقول بنشوفكم، وانا بقول بالفيديو، وانت بتقولي الجاي قبل ما تنامي طبعا. بتقولي الجاي. طيب الجاي الجاي. يلا الجاي. يعني بنشوفكم بالفيديو. ليا شو بتقول؟ الجاي. الجاي. هي بتقول لك ليش جاي، يعني بتسأل. مش جاي، هو رايح. يلا بنحبكم كثير كثير كثير، وبنشوفكم بالفيديو. ثلاث test اول، test اول. يلا بنحبكم كثير كثير كثير، بنشوفكم بالفيديو دي الجاي. Goodbye everybody. Bye.